شحيان ولا عفريت. عند الوزير دفينا يا وزير دفينا يا عبد يا الله وزير دفينا قلت لك شحيان. تعالى شحيان يا وزير. تعالى لسه شحيان. اقعد طب اقعد لسه شحيان يا وزير. اقعد طب لا يا وزير مش هيعمل ده. تعالى سعان سعان انت صح. تعالى صح. على دي شغلة. دفيني انتوا سعان لسه طب ليه لسه طبعا ما يا عم ايه اتدفنتش. سعان طب سعان عارف لو مش حيوان اشربها والله شحيان يا وزير. بص تعالى انا الاول يا عم. سعان انا اصبر سعان اصبر البس كده لا انا كده مش هشوف يا وزير. اقف كده سعان لا يا وزير. كده سعان. لا يا وزير. انا سعان عايز واحد زي ده. أنا سعان. انا لون في اللون ده. اديني اي لون دفيني ده في كل الالوان ده. دفيني في اللون ده عارف بكام؟ كام ده؟ ب 200 جنيه. ايه؟ عارف الشال ده بكام؟ كام؟ ب 100 جنيه. ايوه. طب بص الالوان بتاعت الشال ده وفيا شياكه قوي. لا انا عايز اللون ده يا وزير. بص كده ده انا اللي عايز اللون ب ده 100. عايزه. اللي الغزاله ب 100. ايوه لا ب 100. خلاص خد انت ده. اجيب لك الوان ثانيه. ماشي ورينا يا وزير. هو قلت لك الوزير هيحل الشغل. بص عليك. ايه ده ب 100 جنيه. بص ده ب 100 جنيه. بص ده ب 100. بص الحته دي يلا الصلاة على النبي. وفيا شياكه مش هتسعى تاني من هنا ورايا. عايز كام واحده؟ انا عايز بص عايز واحده فاتحه وواحده انت خدت الاثنين دول اه كده تمام. تمام دول خلاص يا وزير. انت عايز واحد بزون اه ب 200. دفيني خد يا معلم. هات بقى هات عايز الغامق بتاعها. الغامق يمشي بتاعها. مع كل الفام. تاخد ده. قشطه ده حلو ده. عرفت العنوان؟ عرفت العنوان. سليمان الفارسي العصافرة شارع وزير الشياكة شارع وزير الشياكه. اه